اذا كنت عروسه جديدة لازم ديري هذه التحلية، البنه تاعها ماشي كامل دايرة وتجي grave بنينه. المزيج ما بين la mangue و noix de coco حيعطي واحد البنه مخالفة وتجيكم grave grave بنينه بمقادير بزاف سهلة. وراكم تشوفوا كيفاش تجي واش نحكي لكم، même تقدروا تقدموها للضيوف تاعكم. راح عندي بسكوي مرحي مع شوية تاع مارغرين، نرملهم بهذه الطريقة ونحطهم في les verrines، نضغط عليهم حتى يشدوا رواحتيهم. من جهة واحدة اخرى نسحق كاس ونص تاع ماء مع paquet flan تاع la vanille، الوزن تاعو 50 غرام، نخلطهم مع بعض حتى يرفدوا لي الغليه والبنه تاع الصح. هذا ال fourrage تاع pâte pro تاع la mangue البنات بنه، وشوفوا المراسم تاع la mangue كيفاش يجوا لداخل. نحطهم كطبقه ثانية. من جهة واحدة اخرى نوجدوا la mousse تاع la mangue تاعنا اللي فيها كاس شونتي، زوج مغارف تاع noix de coco، باطا تاع ياغورت طبيعي، زوج مغارف حتى ربعة تاع الحليب، ودرت زوج مغارف تاع ال fourrage تاع la mangue باش نتحصلوا على موس تكون بزاف شابه. نطلعها بال batteur ونخليها تكوتي. نعاود نولي les verrines تاعي، نحط هذاك ال flan vanille اللي درناه، ندير غير quantité صغيرة حتى نكمل كامل les verrines، نزيد نخليه يبرد يشد روحو ونحط la mousse تاعي، وهكذا راهي واجدة. الشكل تاعها يجي بزاف راقي والبنه ما عندي ما نحكي لكم، لازم تجربوها باش تعرفوا بنتها. À la prochaine.